السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعيني في قناتي مطبخ أسماء الشناوي. أنا النهاردة بقى رجعت لكم بوصفة تانية جديدة، وهي عبارة عن المكرونة باللبن أو العزيزية الدمياطي زي ما بيقولوا عليها أو بيسموها في محلات الحلواني يعني. عايزة أقول كمان إن العزيزية بتتباع في محلات الحلواني، بيبيعوها مع الحلويات كسعر البسبوسة أو غيرها، يعني بيسعروها تقريبا من سعر الكيلو 100 جنيه او 120 جنيه. هما بيحطوها كده في الحلويات وبيسعروها مع الحلويات. نبدأ بقى ندخل في المقادير بتاعتنا. هي عبارة عن معانا تقريبا ربع كيلو من المكرونة الاسباجيتي، ومعانا حوالي معلقتين كبار نشا، معلقتين هرميين نشا، ومعانا فانيليا، ومعانا كوباية كبيرة سكر او حسب الرغبة بتاعتك، يعني انت دوقي لو انت عايزة تزودي سكر زودي. معايا كمان سمنة، هحط معلقتين من السمنة، ومعايا لبن، هاخد تقريبا نص كيلو من اللبن. اول حاجة انا سلقت المكرونة بتاعتنا، سلقتها يعني عادي خالص زي ما نكون بنسلق اي مكرونة، وخدتها حطها في الخلاط بتاعي، وهضيف عليها السكر، وهضيف عليها برضو النشا والفانيليا واللبن. هنا هبدأ احط كل المكونات بتاعتي واضربها في الخلاط وبس كده. عايزه اقول لكم سهلة سريعة غير مكلفة، في 5 دقايق كده تكون خلصانة. يعني بصوا حاجة كده ولا في الخيال، مسافة دقيقتين 3 كده تكون مخلصاها وتحطيها في الفرن وملكيش دعوة بيها. هنا هبدأ بقى احط اللبن. انا هحط تقريبا يعني نص الازازة، هحط نص كيلو. واضيف عليهم معلقتين السمنة، وهروح على الخلاط اضربهم. عايزة اقول لكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، وتحطوا لي التعليق حلو كده وجميل زيكم تحت الفيديو. يعني خلاص كنت حطيت معلقتين من السمنة، يعني معلقتين مش كبار قوي، وهبدأ بقى اخدها على الخلاط اضربها. هنا جبت صينية وهبدأ ادينها دهنة بسيطة خالص من السمنة، وهبدأ افضي الخليط بتاعي فيها. لو عندك جوز الهند ممكن تحطي، انا حطيت زبيب بس هو يعني نزل فيها من جوه مش باين على الوش، ودخلتها في الفرن. ده كان شكلها لما خرجت من الفرن تحفة تحفة تحفة، ما شاء الله تبارك الله، جميلة جدا، حلوة قوي. تنفع في الشتاء يعني. الحلو ده يعني النوع ده بالذات من الحلويات انا بفضله في الشتاء، معرفش ليه. اهو زي ما انتم شايفين. هنا بقى هبدأ اقطعها كده في الطبق وخلاص. وبكده تبقى خلصت وصفة النهاردة. ما تنسوش تشتركوا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.